بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أحييكم وأرحب بكم مع الإسلام ببساطة. وقد شرحنا الإسلام ببساطة من خلال أهداف الإسلام، مقاصد الإسلام أو مقاصد الشريعة، ونحن الآن نشرح الإسلام من خلال مدخل القرآن الكريم. نفهم الإسلام من خلال أبواب القرآن وفصول القرآن. تحدثنا عن الباب الأول وهو الله سبحانه وتعالى بفصوله التي تتحدث عن من هو الله، ما هي أسماء وصفاته، ما هي آثارها، ما هي الأدلة على وجوده سبحانه، وما هو حق الله تعالى على العبيد. ثم انتقلنا إلى الباب الثاني وهو عالم الغيب والشهادة، وتحدثنا عن عالم الملائكة وعالم الجن وعالم الغيب وعالم الشهادة. وهذه لاحظوا القرآن تكلم عن كل هذه المسائل. ننتقل إلى باب ضخم كبير جدا على طريقة الدوائر، واللي ما حضر حلقة الدوائر والسلسلة لازم يرجع لها ولا لن يفهم كيف يعني تقسيم القرآن. الباب الثالث الرئيسي هو باب الرسل والكتب. باب الرسل والكتب، وهذا باب بفضل الله تعالى كتبت فيه 5 كتب تتكلم عن قصص الأنبياء عليهم السلام. عندي ألبوم في قصص الأنبياء معروف، لكني كتبت 5 مجلدات في قصص الأنبياء وفي الكتب المتعلقة بقصص الأنبياء. ولما كتبت الكتاب تكشفت لي أشياء جديدة ما كنت أعرفها حتى أنا من قبل، وما زلنا نتعلم الحمد لله باستمرار. فالقرآن القصص هذه تشكل في القرآن، القصص بمجموعها ثلث القرآن، وأما قصص الأنبياء عليهم السلام فتشكل ربع القرآن. فإذا نحن نتكلم عن باب ضخم جدا. على فكرة القرآن الكريم هو أكبر الكتب السماوية، أكبر كتاب سماوي هو القرآن الكريم، وواحد من أكبر الأبواب الذي فيه باب قصص الأنبياء عليهم السلام والكتب التابعة لهم. هذا الباب فيه فصول. الفصل الأول منه هو قصص الأنبياء عليهم السلام، القصص نفسها. وهنا طبعا يعني تعرفون تفاصيل هذه القصص موجودة في القرآن الكريم. طبعا القصص هذه لها منهجية ولها طريقة، والقرآن كتبها بطريقة الدوائر، لم يكتبها بطريقة السلسلة. وارجعوا إلى حلقة الدوائر والسلسلة، مهمة هذه. بمعنى أن هو القرآن كان قادر يكتب القصص بطريقة القصص، والدليل على أنه قادر يكتبها بهذه الطريقة أنه جاب لنا مثال واحد وهو قصة يوسف عليه السلام. قال شوفوا تريدوا قصة كاملة، هذه قصة كاملة من أولها إلى آخرها. لكن القرآن ليس هدفه القصص، هدفه أشياء أخرى. فالفصل هذا القصص، لكن الهدف هو الله عز وجل وهو موضوع القرآن. فجاءت القصص منثورة على طريقة الدوائر، كل مرة يعطينا جزء من القصة وكل مرة يزيدها شوي وكل مرة يزيدها شوي ويزيد فيها معاني على طريقة الدوائر. ارجعوا إليها. فمثلا نجد قصة موسى عليه السلام منثورة في 72 موضع، 72 موضع في القرآن الكريم. قصة إبراهيم عليه السلام موضوع في عشرات المواضع منشورة، وفي كل موضع يعني حتى في تفاصيل. يعني لما جاءه الملائكة الذين كانوا في طريقهم إلى تدمير قوم لوط، جاءوا في صورة بشر، فهو ما عرفهم، ظنهم بشر، فذهب وجاءهم بعجل، وهذا من كرمه ذبح لهم عجل. في آية يقول فجاء بعجل سمين، وفي آية أخرى يقول فجاء بعجل حنيذ يعني مشوي. إذن هو سمين ومشوي. إذن هو قاعد يعطينا تفاصيل، بس لأنها التفاصيل هذه جزئية فوزعها وركز دائما على الموضوع الأساسي وهو الله وقدرته وحق الله علينا وعقابنا إذا لم نسير على منهج الله عز وجل. فقصص الأنبياء كلها تدور حول أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون، كلها تدور حول المسألة هذه، عبادة الله، تقوى الله، طاعة الرسول الذي أرسل إلى قومه. فإذا عندنا فصل كامل يدور حول قصص الأنبياء، من هم هؤلاء الأنبياء، ماذا حدث لهم، ماذا حدث لقومهم أثناء حياتهم، بعد حياتهم إلى آخره، كيف دمرهم الله عز وجل. فصل كامل حول هذه المسألة. فصل آخر في هذا الباب
اسمه قوانين الرسل. قوانين الرسل، وهذه مسألة خطيرة رئيسية جدا. هناك قوانين، هناك مجموعة من القوانين سنجدها واضحة جدا عندما نفهم قصص الأنبياء. إذا لا تقرأوا القصص من أجل التسلية، هو لم يعني التسلية والمتعة ستحدث لكن ليست هي الهدف، فالهدف أن نتعرف على القوانين. هذه القوانين باختصار شديد أن الذي يلتزم بمنهج الأنبياء ينجو في الدنيا والآخرة، والذين لا يلتزموا الله سبحانه وتعالى يعاقبهم في الدنيا والآخرة. هذا قانون العام، لكن في قوانين أخرى تفصيلية. خليني أعطيكم مثال على قانون يغفل عنه كثير من الناس. الله سبحانه وتعالى جعل قانون غريب شوية موجود في قصص الأنبياء، وهو التالي، احفظوه: أي قوم يشترطون على رسولهم معجزة بعينها، يعني تأتينا بهذه المعجزة ما نريد غيرها، وتأتيهم المعجزة ومع ذلك يكفروا، الله تعالى يعذبهم عذاب لا يعذبه أحد من العالمين. جاءت المعجزة على طلبكم ورفضتم. وهنا طبعا هذه أشار لها القرآن عدة مرات على فكرة. من الإشارات طبعا في قصة صالح عليه السلام، هم اللي اشترطوا ناقة لها لون، لها حجم، لها كذا، لها ولد، لها تشرب يوم واحنا نشرب يوم وكذا، حطوا كل الشروط. فقال لهم: أرأيتم إن جاءتكم آية على الذي طلبتم تؤمنوا؟ قالوا: نعم. فجاءتهم فكفروا. هؤلاء دمرهم الله تعالى وسيعذبهم عذاب لا يعذبه أحد من العالمين. في مكان آخر هذا القانون في قصة الحواريين مع عيسى عليه السلام، لما اشترطوا وطلبوا المائدة، فهو قال: أنتم ما أنتم مؤمنين؟ قالوا: بلى احنا مؤمنين، لكن نريد أن تطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين، عشان نقول لقومنا شفناها بعيننا. فدعا الله: يا رب نزل لهم معجزة كما يريدون. فكان الجواب: نعم نزلها لهم، لكن لو كفروا أعذبهم عذاب لا أعذبه أحد لأن قانون. فنزلت فآمنوا. فإذا هذا قانون. الآن الله سبحانه وتعالى هذا القانون نفسه حدث فيه قريش، قال لهم: اسمعوا، احنا الله سبحانه وتعالى من رحمته بكم إن ما جاب لكم آيات. هم على فكرة كانوا يتفلسفون: لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوع، لازم تجيب لنا كتاب نلمسه ونقرأه، لازم نصعد إلى السماء، لازم كذا، ويكون لك كنوز فكان يقدر يجيب لهم كل هذا. لكن جاءت الآيات تقول: اسمعوا، القانون يقول إذا جاءت المعجزة على طلبكم وكفرتم والله العذاب عليكم عذاب لم يره أحد، فمن رحمة الله بكم أنه لن يعطيكم هذه المعجزة اللي أنتم طلبتوها، رحمة بكم عشان يعطيكم فرصة، فنزل لكم معجزة عظيمة خالدة هي القرآن. أما طلباتكم هذه اللي كان سهل يستجيب لها كما فعل من قبل، لا، لن يعطيكم إياها رحمة بكم. هذه من قوانين الرسل. تخيلوا الآن كم قانون وقانون عن الرسل. إذن اقرأوا قصص الأنبياء وابحثوا عن هذه القوانين، وفصلت أنا هذه القوانين في كتابي أو سلسلتي حول قصص الأنبياء. إذن هذا فصل رئيسي. فصل رئيسي آخر هو الكتب. طبعا الكتب السماوية التي أشار إليها القرآن الكريم هو القرآن والتوراة والإنجيل وصحف إبراهيم وصحف موسى وزبور داود. هذه الأشياء التي أشار إليها القرآن الكريم، وأشار إلى أن بعض محتوياتها في القرآن الكريم. ليش ما فصل كثيرا فيها؟ ما فصل لأن أعطانا كتاب بديل يغنينا عنها، وكتابنا مهيمن عليها، يعني فيه كل ما فيها وزيادة، وفيها أحكام وتشريعات لا نحتاجها لأنها نسخت وتغيرت. وهذا حتى يعني لما جاء عيسى عليه السلام في الإنجيل أحل لهم بعض الذي حرمه الله تعالى عليهم في التوراة. فإذا لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا
فالكتاب هذا شريعة ومنهج لكل أمة خاص بها، وجاءت شريعتنا ومنهاجنا شاملة وكاملة تغنينا عن كل ما فيها، لأن فيها نفس الأشياء وزيادة. ففي باب يتكلم عن الكتب كمكمل لباب القصص، قصص الأنبياء، لكن الكتاب الرئيسي الذي عليه التفصيل في هذا الفصل هو القرآن، وتفصيل شديد هذا القرآن وتمجيد القرآن وتعظيمه وتفصيله ويعني إعجازه وغيره. تعرفون هذا، أنا عملت سلسلة كاملة 30 حلقة اسمها سحر القرآن. سحر ليس بمعنى السحر، إنما من سحر البيان الذي في القرآن، وإن من البيان لسحرا. آخر فصل في هذا الباب اسمه منهج الأنبياء عليهم الصلاة والسلام. منهج الأنبياء، كل الأنبياء لهم منهجية في دعوتهم إلى لقومهم. هذه المنهجية مشروحة في قصص الأنبياء، شرحتها أيضا في سلسلتي عن قصص الأنبياء. منهجية كيف يدعو إلى الله، كيف يصبروا، كيف يبتلوا، ما هي مراحل إهلاك المكذبين. يبدأ بالدعوة، ثم الإمهال، ثم الاستدراج، ثم الإهلاك. ما يهلكم دفعة واحدة، عرض عليهم الإيمان كفروا أهلكم، لا، ما تتم بهذه الطريقة. هناك منهجية. كذلك في منهج الدعوة: إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا، وإني كل صبر غير عادي، اصبروا على الدعوة وتفننوا فيها، ثم إني دعوتهم جهارا، ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. منهج. تفننوا في الأساليب، اصبروا على قومكم، خذوهم في مراحل، لا تستعجلوا في الصدام وغيرها من القوانين. فهذا باختصار باب عظيم اسمه الرسل والكتب، استفيدوا منه. وفي الحلقة القادمة بإذن الله نحدثكم عن باب رئيسي آخر في القرآن الكريم. استودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله.